بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وأساتذة الكرام وحضرات الحكم وزملائه الأعزاء، يا أصدقائي، إني أريد اليوم أن أتحدث أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع اذهبوا وأنتم الطلقاء. يا إخواني في الدين، كان الناس في الجاهلية يتيهون ويسلون، إنهم يعيدون البنات، إنهم يحاربون ويقاتلون، إنهم قد وصلوا إلى هذا الحد كما صوروا القرآن. أولئك كالأنعام بل هم أضل، إنهم نسوا خالقهم الحقيقية، خالق السماوات والأرض، فنحتوا الأحجار وجعلوها أصناما فيعبدون لها، حتى الكعبة المقدسة التي بناها إبراهيم وإسماعيل لعبادة الله الواحد القهار ملؤوها أصناما وتماثيل، فكان 360 صنما في هذه الكعبة المكرمة. وقد ملأت الدنيا بالشر والفساد، ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس، فعندئذ رحم الله هذه الإنسانية وبعث لها نبيا. يا زملاء البررة، إن رسولنا الأكرم بعث في مكة، إنه دعا إلى الفلاح والنجاة، دعا إلى عبادة الله الذي خلق السماوات والأرض، دعا إلى عبادة الله الذي خلق الإنسان وفصله تفصيلا، دعا إلى كلمة لا إله إلا الله. إنه قال فالذين يعبدون الأحجار، قال فالذين يعبدون الأشجار، فصار الناس أعداء، صاروا مخالفين، صاروا معاندين. إنهم عذبوا محمدا وأصحابه، عذبوا الذين أسلموا، عذبوا الذين توحدوا، وآذوهم أشد الإيذاء، وسبوهم وشتموهم وخالفوهم كل المخالفة، وقطعوا العلاقات، فعين صبرهم وأمروا بالهجرة. يا زملائي، لكن الله تبارك وتعالى قد وعد الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا، ووعد لهم بالفتح والغلبة. ألا إن حزب الله هم الغالبون، ألا إن حزب الله هم الغالبون. فغلب الرسول والذين آمنوا معه وآذوا إلى وطنهم فاتحين غالبين، فالكفار تزلزلوا والمشركون غلبهم الخوف. إنهم أيقنوا بأنهم يقتلون بأيدي محمد، إنهم أيقنوا بالانتقام من أصحاب محمد، إنهم أيقنوا بأن لا يمكن لهم النجاة والمناص وهم ينفون من أوطانهم. يا زملائي، إن هذا النبي لم يجئ في هذه الدنيا لينتعم، لم يجئ ليظلم، لم يجئ ليتكبر، لم يجئ ليسلك على مسلك الحكام، لم يجئ ليمشي على سبيل الأمراء، لم يجئ ليتخذ طريق الأصحاب من المناسب. إنه جاء ليتواسع، جاء ليعفو، جاء ليصفح، جاء ليبعد الظلم والجور، الثأر والانتقام. إنه جاء لنشر الأمن والأمان، لنشر الأخلاق الفاصلة والأوصاف الحميدة. إنه جاء ليكون رحمة للعالمين. يا زملائي، فكيف يرجى من هذا النبي أن ينتقم من الأعداء؟ بل يرجى منه أن يعفو ويصفح، أن يتجاوز الزلات ويسامح، فإنه عفا عمن ظلم وجار، عمن بغى وطغى، عمن تكبر وتجبر، عمن عاند وخالف، فأعلن هذا الإعلان بعدما فتح مكة غالبا وفاتحا: لا تثريب عليكم اليوم، لا تثريب عليكم اليوم. وقال: من دخل المسجد الحرام فهو آمن، ومن دخل بيت أبي سفيان فهو آمن، ومن أغلق بابه فهو آمن. وأعلن: اليوم يوم المرحمة، اذهبوا وأنتم الطلقاء. يا زملائي، في هذا الزمان بعض الأعداء من الدين أنهم يعترضون على نبي الرحمة، فيقولون إنه قاتل وحارب حربا كثيرة وقتل كثيرا من الناس بهذه الطريق، أنهم يفسدون وينشرون مساوي الظنون لتشوه صورة الإسلام. فعلينا أن نخبر الناس حقيقة الإسلام فلا يقعوا في مكرهم وفريستهم.
وأكتفي بهذه الكلمات.